طبعا احنا نشاقه ونضحك حتى نوصل لكم الابتسامة، ولو البعض يحكي علينا بس مبرين الذمة. ملا علي سمعنا فد شيء من احساسك الدافي. حبيبي سمع. حلو قاعد ملا. لا كلش حلو هيك. ايه هيك؟ يعني شو تقول؟ سمع احمد. ها حمودي نفس الموال مال علي. شنو؟ الله عيدها ملا. يموت. خصوصا هاي البيات اللي بالاخير اللي سويته. يجنن. الله يخبر. يلا احكوا علينا براحتكم. احكوا حبايبي. سلوان اريد هاي الموال الاخير. الله الله فدوى قلبك. اريد جواب جواب. بعد اعلى اعلى علي زهره علي زهره جواب. علي زهره جواب علي. الله يحفظك يا ابو الفضل. الله الله يسلمك اخوي. ان شاء الله جمعه مباركة. ايش بيك هاي الموال مالك؟ قمت تحكي احنا غير موال مال خرسان ايش بيك؟ مال علي كلش حلو كان. اي مال علي كلش. خصوصا مال هاي بالاخير البيات. استاذ علي هذا خير عيده شو خير بيت؟ يا عيده ولا هاي عيده. الله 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 مو الله يجنن. فدوى قلبك ملا فدوى لعمرك. لا يابا صدق كذي. احكوا علينا حبايبي.